ربي وعلى النبي صلينا، وحد ربي وعلى النبي صلينا. جيتكم زاير يا ناس قسنطينة، جيتكم زاير يا ناس قسنطينة. وما دارت فينا. أهلا ومرحبا بكم جمهورنا الكريم من قسنطينة عاصمة الثقافة العربية في عدد من أعداد جسور المحبة. معنا اليوم ضيف شاب مغني من مدينة قسنطينة، فواز لاكلاس. مرحبا بك. الله يعيشك، انت ثاني مرحبا بك. الله يعيشك، يعطيك الصحة. شارك فواز، لاباس؟ الحمد لله، انتم لاباس. حبيتك والحب لكني انا عليك واش صبرني وين صبر يتباع ان اللي دت الامان في وحده خداعه. وطلبوا مني هنايا في الحصه، طلبوا واحد يقني معنا عنده اغنيه يحبها بزاف، قال لي اذا ممكن. كيف بعد؟ اش كاين عاد؟ شدها شدها، هي عيشك شدها. عادل عادل s'il te plaît، عادل عادل، سليم سليم s'il te plaît، خرج على هي عيشك، خرجها منا. ريح ريح ريح، خرجوها لا يعيشكم ما قدرتش. معليش خليها تفضل. عادل خرجها لا يعيشك، عادل s'il te plaît عادل. ما ديروا لها والو، هي ما صبع ما دير والو، بس لازم تروح معاها. خليها معليش، خليها معليش، خليها. خرجوها لا يعيشك، ما حد وخر خليها خليها وخر. خليها ريح. ايش ما خصك؟ صحتك صحتك. انت روحي خلاص خلاص خلاص. لا يعيشكم خرجوها، ما نقدروش نكملوا هكا s'il te plaît. خليها برك. خليها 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 برك. لا ابعد. خليها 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 سليم خليها. ما عنديش. شنو؟ قالت لي مزوج، قالت لي مزوج. لا هو عقل، عقل، هو يغني يغني. ايه. ايه ايه ايه. ابدي عرف، ابدي عرف. خليها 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 خليها، خلاص خلاص خليها، خلاص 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 خلاص. نوضي نوضي انت، نوضي نوضي نوضوها نوضوها، خلاص خلاص نوضي نوضي، خلاص خلاص. راح تسرحينها لعليه الصحة. جيتكم صاير يا ناس قسنطينة، جيتكم صاير يا ناس قسنطينة، رمضانكم ويعطيكم الصحة، الله يبارك في لاطو ما شاء الله، وربي يخليكم، ونبقاو حنا في حنا وما تزيدوش تحكموني بربي ان شاء الله. هنا هذه اول خطرة حكموني في caméra cachée، اول خطرة ديما نهرب، ديما نهرب والله، ديما نهرب اقسم بالله. وحد ربي وعلى النبي صلي.